تعالوا معنا يا شباب، بدنا نسوي اليوم سندويشات افوكادو مع ايش البيض. اجاني ولي العهد جوعان يا بابا، شو بدنا ناكل شو بدنا ناكل. قلت له تعال معي. نزلنا تحت، عملنا شوية افوكادو، لقينا واحدة مناسبة مستوية بس مش كتير مستوية. طبعا بتشوفوني كل شوي باكل لانه زي برضه جوعان. ومرتي شكلها راحت مع بنتي يشتروا شغلة او اشي، الله اعلم. مشي اكيد اشي للمطبخ، شي خلاط صغير، شي مقلاية اكبر، شي فرن على الغاز، اما بعرف اي شيء هيك. المهم كان في شوية خبز مش مخبوز، خبزناه بنفس الوقت. شوفوا يعني قديش انتو المهارات اني عم بخبز الخبز على جنب، البيض على الجهة الثانية. نسوي كل اشي يا شباب بهذا المطبخ. بعدين خبز عربي هيك زاكي فريش، خلطة مرتي الماهرة. إذا حابين تتعلموا كيف، بنحط لكم الرابط على اليمين فوق بالزاوية مشان تعرفوا تسووا إلكم ولعائلاتكم وحبايبكم وأصدقائكم وقرايبكم، يعني كمان للجيران إذا بدكم. المهم نكمل هنا. بلشت تتشوب الشغلة فبدنا نسرعها. سوينا كمان خبزة، بلشنا نشتغل بالبيض على اليمين، شوية زبدة تقلب الخبزة، ارجع على الزبدة، كمان زبدة، خليها تدوب واشتغل عليها. طبعا نسينا نحط النار، ولعنا النار مشان نخليها تدوب لانه مش دايبة. وبنفس الوقت لساتنا عم نعمل هالخبزات. بعدين هاي الخبزات اذا بتلاحظوا 100% نسبة النجاح للنفخان في هالخبزات. بعدين مين حكى لكم انه الزلمه ما بيعرفش يركز على اكثر من شغله بنفس الوقت؟ طلعوا علينا، خلصنا الخبزات ولساتنا عم نشتغل في البيض، عم بعمل خبز كمان يعني مشان البيت، مشان امشي الوضع. وعلى اليمين عم نسوي البيض، ننزل بيضتين خليناهم عين، ما راح نخلطهم هالمرة، راح نخلطوا شوي شوي اصلا. بحب اخليهم ينطبخوا كويس، نحركهم بس مشان ما يلزقوا اذا الزبدة ما نزلت تحته. نكمل الخبزات على الشمال. هاي النفخ، شوف ما احلاه. بروفيشنال يا شباب، بروفيشنال. المهم بالبيض بحب احرك البيض شوية مشان اخليه يلحلح. بعدين لما اشوف انه من تحت صار كويس اقلبها. اذا ما لاحظتوا اعملها ريوايند وارجع فيها، بتلاحظ انه قلبتها مرة واحدة. تمسك الخبزات تشقحهم نص نص زي كأنك تشتغل بمحل فلافل، معلم فلافل بس هون معلم بيض وافوكادو. اذا في هيك اشي تصوروا هيك احنا الواحد واحنا صغار في معلب افوكادو وقعد يعمل لك سندويشات افوكادو. تعال عمو اعطيني، عمو بدي سندويشات افوكادو. المهم بتحط عليه بهارات ال البيجل هدول من عملنا قبل، برضو عملنا فيديو عليه اذا حابين تشوفه. وشوية بحرق، شوية ملح، شوية فلفل، زدت عليها البيضة وسكرها واعطيها الخبز اللي بعدها. بنحط الافوكادو بنفغصه، بنقسمه، بنوقعه، من طوله بنرجعه. زدت عليه البيجل هذا والبيضة. بحب البيضة يجي عليها الملح والفلفل. في ناس بيحبوا الصفار يكون ماشي. السندويشة الأولى كان فيها مرق وهاي ناشفة. ليش؟ لأنه كل واحد بحبها شكل. ودوقوه شوف إذا عجبكم. الولد حكى لنا إنه 100%، وأعطانا إنه سعيد فيها. وهذه هي، زدت لها كاسة شاي، بلكي شوية نعناع، بلكي شوية حليب، وصحتين يا شباب.